حلقة من حلقات روح رمضان. وعشان آخر حلقة هنتكلم النهاردة عن ليلة العيد. العيد كلمة كفيلة اللي هي تدينا فرح وسعادة، وأول لما العيد يقرب بنبدأ نفكر نشتري هدوم العيد والبسكوت والكحك. من واحنا صغيرين اتعودنا ان احنا نجيب الهدوم الجديدة حتى لو كانت بسيطة، بس الفكرة ان احنا هنوريها لاصحابنا وقرايبنا، وده كفيل ان يخلي الليلة اللي قبل العيد كلها فرح وسرور. والسؤال الأهم هنا هو احنا هنلبس هدوم الجديدة قبل ما ننام ولا لا؟ يبدأ أول يوم العيد بصلاة العيد، والشوارع مليانة الناس والأطفال مبسوطين والدنيا مليانة بالتكبيرات. وزي ما احنا عارفين ان عيد الفطر يعني العيدية، سواء كانت جديدة وريحتها مميزة أو قديمة على قد حالها. وطبعا الجملة الشهيرة اللي كلنا اتعودنا عليها من واحنا صغيرين، هات العيدية هحوشها لك. العيد من غير الكحك والبسكوت ما يبقاش عيد، يعني البيت مليان ريحة السمنة والسكر، والأطفال حوالين الصواني يزينوا الكحك والبسكوت. الحقيقة ان العيد مش مجرد كحك وبسكوت وبس، العيد يعني اللمة، يعني الضحكة. كل سنة وانتم طيبين وعيد سعيد عليكم، واستنونا في برنامج جديد.